طريق وصولنا لاسبانيا كان لازم نعدي على فرنسا. فرنسا يعني باريس وبرج ايفل، البلد اللي ما بتشوفش فيها واحد او واحده من غير رغيف باجيت تحت دراعه، بلد الكرواسون والباتيه والفرنش لاتيه، بلد البيجو 504، والعربيات اللي بتشوفها كل دقيقتين في كل شارع في فرنسا. عبور فرنسا بكراكون ما كانش مهمه سهله، ودي المغامره اللي هنشاركها معاكم في الفيديو ده. دي دومينيك مراتي، وده ابننا يونس، وده انا محمد العفيفي، واللي ورانا ده هو بيتنا المتنقل كراكون. من كام شهر ابتدينا حياتنا الجديده في كراكون، وهدفنا اننا نلف بيه العالم. واول رحله لينا كانت واجهتنا لاجمل مكان في اوروبا، جبال الألب. بدأنا في الطبيعه واماكن كتير ما كنتش متخيل ان هي موجوده في المنطقه ديت من العالم، بس بعد ما البرد ضرب اوروبا قررنا ان واجهتنا الشتويه تكون مختلفه. الرحله اللي هنبداها من شمال المانيا لجنوب اسبانيا مرورا بفرنسا كبدايه حقيقيه لرحلتنا بكراكون حول العالم. والرحله دي هناخدكم معانا فيها بكل تفاصيلها، فما تنسوش تشتركوا في القناه وتدونا لايك على الفيديو، وخلينا نبدا. دخول فرنسا في عصر الكورونا ما كانش مهمه معقده، لكن في حدود مقفوله، ولا حد حتى سالنا على فحص الكورونا الالزامي مع دخول البلد. بعد بقى ما كنا توقعنا ان احنا خلاص هربنا بقى من الامطار بعد ما طلعنا من المانيا، دلوقتي ومع اول يوم سواقه في فرنسا لسه ما زال الوضع على ما هو عليه، والظاهر كده ان احنا ما زلنا في العاصفه ديت. الرياح لسه قويه وشديده جدا. صحينا الصبح خدنا فطار فرنساوي جميل، كرواسون وجبنه فرنساوي، منطلقين دلوقتي على الطريق لما يونس قرر ان هو هياخد القيلوله بتاعته. بنحاول ان احنا نسوق طول الوقت. في القيلوله بتاعت يونس بيبقى عندنا فتره سماح ساعتين، يعني بنستمتع بيهم بالطريق بحيث ان احنا ما نهلكش نفسنا وما نهلكش يونس كمان ولا كراكون. من ساعه ما دخلنا بقى الحدود مع فرنسا واحنا حاسين ان احنا فعلا بدانا سفر بقى. بالنسبه لدومينيك بقى ما عادتش فاهمه لغه زيي، وبنحاول نكتشف كل مدينه شكلها عامل ازاي وازاي ناكل والكلام ده كله. تحس كده ان المغامره فعلا بدات، وحياه الكرفان اللي بجد ابتدت. الكرفان اللي بجد ابتدت. وصلنا دلوقتي بقى للمكان اللي هنخيم فيه النهارده. سبوت كده دومينيك فاجئتني بيها، ما كنتش يعني عارف عنها اي حاجه. قعدت كده تلعب في الموبايل وانا سايق، لقيت نفسي هنا. صراحه سبوت جامده جدا على البحيره الرهيبه ديت والاشجار ديت، بس المشكله الجو برد جدا، مش هنقدر نستحمل هنا شويه واحنا بره، خاصه لو معانا يونس. يعني الواحد صوابعه متلجه. يونس انت عايز تروح للبجعه؟ طب تعالى مع بابا عشان نروح للبجعه. بجعه يونس بقى اليومين دولت الحمد لله بدأ ينطق أول كلماته، وأول كلمات نطقها يعني سبحان الله عربي. بيقول دلوقتي بجعة، سحابة، بابا سحابة، وبيقول يلا لالا. واد إلسا يا دومينيك حبيبي. بيقول كاكا على الكاكا، وبيقول على الحرنكش كاكا برضو. فأنا بصراحة مبسوط إن ديت بداية كويسة ليا، لأني يعني موجود في ألمانيا وبحاول أتكلم مع يونس عربي لوحدي، فما كنتش متأكد ان هو هيتكلم عربي يعني. بس ديت بداية مشجعة جدا. دومينيك زعلانة شوية ان هو ما قالش ولا كلمة ألماني، بيقول هالو، بيقول هالو. Yunus is not saying the German hello, he's saying the Arabic. الو الو. بس انا بعتقد ان هو بيقول هالو لانه ساعات بيعمل كده برضه. بس اعتقد ان الالماني هيجي يعني، لان السراوندنج وامه بتتكلم معاه اكتر مني. يعني دومينيك بتتكلم معاه اكتر بكتير جدا مني، لانه بيحب يقضي معاه وقت وهو اقرب ليها مني. بس انا كنت متفاجئ انه بدأ يتكلم عربي الاول. دي حاجة فاجئتني جدا جدا ومبسوط بيها جدا جدا. هو اصلا يعني الفترة اللي فاتت كنا ملاحظين ان هو بيفهمنا احنا الاثنين. يعني امه بتكلمه وبتقول له الكلمة بالالماني بيفهمها منها، ولما بقول له على حاجة بالعربي بيفهمها مني. فاحنا لغاية دلوقتي لسه مترقبين وهنشوف ايه النتيجة اللي احنا عملناها الفترة اللي فاتت ديت، ومن ساعة ما اتولد لغاية دلوقتي هل التجربة ديت هتنجح ولا لأ. بس يعني النتائج مبشرة والحمد لله. الشمس شكلها كده هتطلع لنا ولا ايه؟ اطلعي بقى يا شمس بقى، تعبنا. مع اليوم الثالث لينا في فرنسا اشتدت العاصفة على غير المتوقع برغم اتجاهنا للجنوب. هجمت علينا التلوج كأننا في عز يناير، ومن وقت للتاني كنا بنفقد الأمل وبنسأل نفسنا هل عمرنا هنقدر نهرب من البرد ده؟
النهارده السواقه بقى كانت صعبه شويه وطويله جدا، حسيت كده ان الوقت ما بيعديش بسبب الاجواء الغريبه ديت. الدنيا النهارده كانت بتنزل تلج، يعني حاجه غير متوقعه، والاجواء اليومين دولت اصلا غير متوقعه بالعاصفه اللي احنا عايشين جواها ديت. بس الحمد لله اول ما وصلنا المكان اللي هنبات فيه النهارده جت لنا شويه شمس كده حلوين، ادونا شويه طاقه واختفوا تاني. بس بصراحه فرنسا بتبهرني بمناطق التخييم الجباره ديت، وترحيبهم كمان بالمخيمين والكرفانات والكلام ده كله، والتسهيلات والمرافق بتاعه الكرفانات في كل حته، وفي كل قريه صغيره تقدر تلاقي مكان تبات فيه وتقضي ليله جميله جدا بعيده عن كل الدوشه، مع ترحيب الناس، مش كده مستخبي وخايف لحسن حد يجي يغلس عليك والكلام ده كله. لا، هنا في فرنسا الوضع غير، ودي حاجه مريحانا جدا جدا جدا، وحاسين كده فيها بحريه. ومن كذا بلد اللي احنا زرناهم تعتبر فرنسا هي الافضل في النقطه ديت، جنه الحياه في الكرفان. بصوا بقى يا جماعه، دومينيك عامله لنا ايه النهارده؟ عامله لنا اختراع، عامله لنا كبسه. لقينا كده شويه بهارات في سوبر ماركت التركي مكتوب عليهم كبسه، قلنا نجيب ونجرب، لان دومينيك كنا شاريين من مصر بهارات كبسه كده عجبتها، وبتقول الاكله سهله يعني وبسيطه ومش معقده، فعملت لنا شويه كبسه بالخضار معاهم حته بقى بانيه نباتي اللي بيقولوا عليه بالالماني شنيتسل، وشويه صوص كده عشان نحطه على الكبسه. انا عارف ان هي مش اوريجينال على الاطلاق، بس يعني ايه، بتدي جو حلو كده مع البرد اللي بره ده، دفى داخلي على طول على طول. اتحركنا امبارح حوالي كده ساعتين، ساعة ونص كده على الطريق، وصلنا للمكان اللي احنا موجودين فيه دلوقتي، وقريب من مدينة ليون كده حوالي ساعتين برضو. بس قررنا ان احنا النهارده نستقر هنا شويه، بحيث ان انا عندي شويه شغل لازم اخلصهم، عايز انزل لكم فيديو جديد، لان الفتره اللي فاتت احنا كنا رايحين على الطريق وبس. النهارده كده قررنا ناخد بريك، وخاصه كمان ان احنا بدانا نلاحظ بقى الفرق في درجات الحراره. درجه الحراره دلوقتي حوالي 10 حاجه زي كده، الشمس طالعه الحمد لله، احساس رهيب جدا كنا مشتاقين له طول الفتره اللي فاتت وطول الشتاء اللي فات. بالنسبه بقى لموضوع الكهرباء والشغل من جوه الكرفان، فانا حابب اطمنكم ان احنا الحمد لله دلوقتي الكرفان ما قابلتناش اي مشكله في موضوع الكهرباء، والبطاريه الحمد لله معظم الوقت بتكون فل اصلا في الاستخدامات اليوميه بتاعتنا. ومثلا مع الشغل بقى على اللابتوب طول النهار اديتنج وبنحرق كهرباء كتير، نسبه البطاريه نزلت حوالي 10% في يوم واحد، وديت حاجه يعني بسيطه جدا. تاني يوم كانت البطاريه مليانه عن طريق الشمس المغيمه اللي انتم شايفينها قدامكم ديت. يعني احنا لو موجودين في اسبانيا البطاريه ديت ان شاء الله وما شاء الله يعني عمرها ما ترضى بالواح الطاقه الشمسيه و360 واط اللي موجودين على سقف كراكون. اكتر حاجه شدت انتباهي في فرنسا بعد الباجيت اللي تحت ادرعه الفرنسيين ان مفيش فرنسيين اصلا في الشوارع. بنعدي على قرى وندخل مدن، وكل فين وفين لما نشوف حد ماشي في الشارع. تفتكروا الفرنسيين راحوا فين؟ خدنا بقى دلوقتي الطريق لارتفاع عالي شويه، مش عارف قد ايه، بس لدرجه ان احنا رجعنا للتلج تاني. دلوقتي المنطقه اللي احنا ماشيين فيها دلوقتي كلها متغطيه بالتلج. دخلنا كده على سلسله جبال مش عارف اسمها ايه بالظبط، بس كراكون يعني شادد حلو طالع في الجبال ديت الحمد لله بكل ثقه وبكل ثبات لغايه لما وصلنا للبياض ده. مش عارفين بقى هل النهارده هنبات بقى في المنطقه المرتفعه ديت، ولا الطريق هياخدنا لمنطقه اقل ارتفاعا ويكون فيها درجه الحراره تكون كويسه. بعد ما كنا دقنا طعم الدفا شويه رجع لنا الشتاء من اول وجديد. سبحان الله. وعلى طريقنا وفي وسط العاصفه دي صديقي على الطريق على تطبيق ستوري تيل كان كتاب ثلاثيه غرناطه اللي كان بيحكي لي عن جمال الاندلس وجبالها الخضراء وغصون زيتونها وشمسها، وده كان دايما بيديني امل مع كل متر جديد بنعديه. من يمتلك مصحفا أو كتابا بالعربية يخفيه، ومن يرتدي مقطعا تونسيا أو ما شابه يخلعه ويواريه. تتوقف دروس الصغار وينبههم أهاليهم إلى ضرورة الكتمان والحذر. لو عايزين تعيشوا معانا جو الكتاب الرهيب ده ولسه ما نزلتوش تطبيق ستوري تيل، تقدروا تنزلوه دلوقتي وتشتركوا لمده 14 يوم مجانا من الرابط اللي موجود في صندوق الوصف. ولو نزلتوا التطبيق وبداتوا تسمعوا كتب يا ريت تكتبوا لنا اقتراحاتكم في التعليقات. وشكرا لتطبيق ستوري تيل لدعمه رحلتنا بكراكون حول العالم. وصلنا بقى دلوقتي للواجهه بتاعتنا اللي هننام فيها النهارده، مدينه صغيره كده تاريخيه قديمه اسمها ميندي.
المميز فيها بقى ان احنا لقينا فيها الباركينج ده متاح للكرفانات فور فري طول الوقت، مش محتاجين ندفع فيه فلوس نهائي، والباركينج ده موجود كمان في وسط المدينه، فهيدينا فرصه ان احنا نتمشى كده في المدينه وناخد فكره كده عن مدينه فرنسيه قديمه صغيره تكون سهله لينا كده للاكتشاف. الحمد لله في المدينه ديت مفيش تلج، يعني البياض اللي احنا كنا شايفينه على الجبال فوق ده مش موجود، بس درجه الحراره ما زالت منخفضه جدا، وما زال ارتفاعنا عالي شويه عن ما كنا قبل كده في الايام اللي فاتت، لان اختلاف درجه الحراره كبير جدا. يعني دلوقتي تحس ان ده برضه درجه الحراره حوالي 2 3 كده، انما لما كنا هناك على البحيره امبارح كانت درجه الحراره حوالي 15، فدي كانت حاجه عظيمه جدا. وده بقى الفيو العالمي بتاعنا النهارده مع منظر الشلال الصناعي ده والمدينه القديمه، يعني حاجه متكلفه برضه. الحمد لله بقى مع صعود الجبال والكلام ده كله، كراكون كان محافظ على حرارته جدا، ودي حاجه بتبقى يعني مطمناني، وببقى دايما عيني عليها وانا طالع على الجبال بكراكون. اي نعم السرعه بتبقى بطيئه جدا، بس يعني ايه، طالما الحراره مظبوطه تبقى كل حاجه تمام. واحنا اصلا معناش حاجه غير الوقت. حاجه بس اللي لاحظتها واحنا نازلين بقى من على الجبل والكلام ده كله، الفرامل بدات تزيق تاني. مش عارف بقى التزييق ديت هل عشان المكابح ديت قديمه ولا عشان ايه، بس هنشوف لها حل بقى الفتره اللي جايه، ولو احتاجنا ان احنا نغيرها هنغيرها، لاننا لسه معانا القطع اللي هي ايه اشتريناها اصلا معانا هنا. فلو كده في يوم جميل كده نغير فرامل الاماميه ونرتاح من صوت الصفاره ده. غير كده بقى بالنسبه لكراكون كل حاجه ماشيه 100 100 والحمد لله لغايه دلوقتي، ربنا يبارك لنا فيه كده ما شاء الله، يعني ما شاء الله ما شاء الله. فرنسا بتلزم في الزام اجباري ان انت تمشي في الشارع لابس ماسك، يعني دي مش حاجه مش موجوده في المانيا. لما تبقى ماشي في الشارع ما حدش بيلزمك تماما ان انت تلبس ماسك او ان انت تعمل اي حاجه من الحاجات ديت لما تبقى في اماكن مغلقه، بس انما هنا لازم تلبس ماسك. بصراحه كل مدينه فرنسيه صغيره عندنا عليها، وكل قريه ليها روح مختلفه. تحس كده ان الحضاره بتبظ من الفرنساويين، يعني مش شبه المانيا. المانيا تحس كده ان عندهم كل حاجه منظمه، البيوت شكلها نظيف على الاخر، على راي دومينيك ملحوسه لحس. بس هنا في فرنسا تحس ان البيوت قديمه مش متصنه قوي، بس فيها تاريخ كتير بقى، والناس كده تحس انها ايزي شويه. ده الانطباع بتاعي عن فرنسا لغايه دلوقتي. عجبني بقى في موضوع سفرنا بالطريقه الجديده ديت والكرفان والكلام ده كله، ان احنا بنكتشف اماكن ما نعرفش عنها اي حاجه ولا اصلا هي مشهوره. يعني مثلا مدينه زي ديت اللي احنا موجودين فيها، احنا ما جيناش هنا عشان المدينه ديت واسمها المشهور بقى والكلام ده كله، لا احنا جينا هنا عشان فيها موقف كرفانات كانت الريفيو عليه حلوه وبتاع، فقررنا ان احنا نيجي هنا بما انها في طريقنا وكده. بس لما جينا هنا بقى اكتشفنا ان المدينه جامده جدا وليها روح رهيبه جدا، وشوارعها ضيقه ديت، يعني حاجه كده ما تحسش ان هي اصلا موجوده في فرنسا. يعني عدد الكرفانات بقى زادت، 1 2 3 4 5 كرفانات واقفين في مكان واحد. وعايز اقول لكم ان الكرفانات اللي انا شفتها على الطريق معدوده على الايد اللي بتسافر في الوقت ده، لان اولا احنا دلوقتي مش في موسم، الناس كلها لسه ما جهزتش الكرفانات بتاعتها وانطلقت على الطريق، وتاني حاجه بسبب موضوع كورونا ده والحجر والاغلاقات اللي موجوده في كل مكان. فمستغرب صراحه ان في 5 كرفانات موجودين في المدينه ديت. ايه اللي جمعهم هنا يا ترى؟ يعني مش عارف. في كراكون، يلا روح.